على بالكم واش راه صاري في la préfecture؟ Je pense pas على بالكم. تبعوني نعطيكم الرسمي باش مخكم شويه يتسولاجا ويريح من التخمام. هاد l'article خرج le 24 افريل، يعني عندها 3 ايام ولا 4. Pourquoi de plus en plus de titres de séjour sont bloqués par certaines préfectures en France؟ معكم سامي Consulting كما العاده، ديما راسي مع سامي. ديروا لنا un abonnement، un like، un partage، surtout la publication، كاع الناس تستفاد. على حسب العديد من المحامين المختصين، des avocats spécialisés، والعديد من الناس اللي كانوا خدامين في les préfectures، قال لك باللي هذه الحاله تاع dysfonctionnement numérique وهذا الاستقبال تاع الملفات والمشاكل اللي راهم واقعين، يعني les pannes numériques كيما dysfonctionnement تاع l'ANEF ما تمشاش نيشان، les bugs، يقول لك ton dossier clôturé، تانيك le manque de moyens humains، يعني ما كاش بزاف les fonctionnaires اللي يخدموا ولا اللي تريتيو les dossiers في les préfectures، ils sont dépassés. قال لك وراء كل هذا كاين اراده سياسيه exprès بالعاني ولا implicite باش يليميتيو les régularisations. هادشي هضرنا عليه وعاودنا، بصح كي تجي الشهادات من الميدان مع عند الناس مختصين ولا ناس يخدموا في les préfectures، هذا امر واحد اخر، يعني ياكد. وعلى حساب هذه الموظفه السابقه تاع la préfecture، قال لك باللي les employés ils sont sous pression، يعني عليهم ضغط كبير parce que قلال، هما قلال وعندهم الدوسيات بزاف. هذه وحده. زيد هذوك المنشورات و les circulaires، خطره يجيهم حاجه جديده، كيف كيف تزيد لهم la pression. وزيد تانيك قال لك avec des formations des jeunes، avec des formations insuffisantes، معناتها الاغلبيه ما يعرفوا والو حقوق تاع الاجانب في فرنسا. وهذا الشيء قلتها لكم شحال من خطره. Donc كاين بنت عليها كي نقول لكم كي تروح la préfecture دي معاك les articles de loi ولا روح يرافقك كاش واحد، باش كي يقولوا لك حاجه ومنا ولا ملهيه تعرف كي تجاوب، ولا اللي يجاوب في بلاصتك يعطيهم الحس avec القانون à l'appui. وهاد الناس المختصين قال لك كيفاه باللي كاع على بالهم باللي la plateforme تاع l'ANEF c'était un échec، زعما حوسوا يقصروا les délais، ساعه زادوا عماو لها والديها كيردوا كلش sur internet وما كاش اللي يستقبلك parce que كاين des bugs informatiques، الناس ما تنجمش télécharger les documents باش تحطهم في l'ANEF، ما كاش des fois la bande passante، يعني المعلومات ما يفوتوش ما بين la plateforme l'ANEF la préfecture. قال لك على بالهم كاع هاد المشاكل وزادوا ils l'ont généralisé، يعني سيو في بعض les préfectures ما تمشاتش، بصح كاع هكاك وزادوا ils ont généralisé partout dans toutes les préfectures de France، وعلى بالهم باللي ما غاديش تمشي، تما زادوا عطلوا الناس. معناتها derrière tout ça باش ياه راكم فهمتوا بلا ما نقول لكم. الحلقه الجايه نعطيكم الحلول واش لازم ديروا selon toujours المختصين، وعلى حسب قناتي انا تاني كمختص نقول لكم واش ديروا.